أيها السادة، والآن نترككم مع التلاوة، فلنا حسن الاستماع، فليتفضل فضيلة الشيخ مشكورا. ما شاء الله. السلام عليكم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. ما شاء الله. بإذن الله. الله يفتح عليك. أحسنت ولينت يا شيخ، بارك الله. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم ما شاء الله. بارك الله يا شيخ. زينت. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
ما شاء الله حركت القلوب. يا ربنا حياك الله شيخ، ما شاء الله حركت القلوب ما شاء الله. أصلها ثابت. الله أكبر. جزاك الله. ويضرب الله الأمثال للناس ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من يثبت الله الذين آمنوا الله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله يثبت الله الذين آمنوا ثبتنا على الإيمان ربنا
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. ممتاز. جيد جيد. ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما الله الله. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما الله أكبر. الله أكبر. والله العظيم يا شيخنا تحرك القلوب. اللهم يا ملك المقامات يا قاري العالم ربنا يبارك فيكم. آمين آمين. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. الله. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا
القراء في مصر وأنت أحييت المقام قد مات والله هذا فضل الله عليك. ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. أفدنا زدنا أعيد ثانيا ما شاء الله. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. تكبير. الله أكبر. يا حبيبي والملايين وحبيبي الفلاحيين. ما شاء الله. الفلاحيين ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. ولا يا أخي. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة الله. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة. الله. الله. ما شاء الله. حياك الله يا شيخ ما شاء الله. الله. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. الله أكبر. ما شاء الله. سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا الله. وحدوه. لله. الله. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل
هؤلاء المستمعون يتعلمون من سماحتكم الله العظيم. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم أذننا يا شيخ، أذننا، أفيدنا زدنا يا شيخ، ذكرنا ربنا. وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر. سبحانك يا رب. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين. الله أكبر. وسخر لكم الليل والنهار. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. يا شيخ ما سمع السامع مثل هذه القراءة. والله يا شيخ بارك الله، زادك الله زيدك. إن الإنسان لظلوم وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر دائبين. دينت يا شيخ. وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا
رأينا قبله. ما شاء الله ممتاز حبيبي الملايين وحبيب ما أحسن هذا الوقت ما شاء الله. الحقيقيون يتكلمون بفضيلتكم. لن ننساكم أبدا يا شيخ عرب، وهؤلاء المستمعون لن ينسوا أبدا إن شاء الله. إن الإنسان لظلوم وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الليل والنهار إن شاء الله. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الله أكبر. ما شاء الله جيد جدا جدا. قد خص الله سبحانه وتعالى يا شيخ هذا هذه المقام الساعات وهذه ممتاز الليل جدا نفتخر بها يوم القيامة إن شاء والناس الله. يتمايلون لاستماع هذا المقام. ربنا تقبل منكم. Kali sambil ini masih Cece ini bola apa? Kali sambil dah sana. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Cepat bekal. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الله تكبير الله أكبر. تكبير. الله أكبر. زدنا مزيدك يا شيخ بارك الله. رب اجعل هذا البلد آمنا الله
نعبد رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه فمن تبعني فإنه مني فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ما شاء الله يا صاحب التلاوة الحلوة الحمدة الرائعة الجذابة، ما شاء الله ما شاء الله. شيخ أرم هؤلاء المستمعون يلتمسون من سماعكم أن تقرأ من فضلك بعض الآيات في مقامات ودرس إن شاء الله لكي نسافر جميعا إن شاء الله للمدارس قراءة وقراءة إن شاء الله. إن شاء الله. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. سبحانك يا رب. ربنا تكبير. الله أكبر. حياك الله. नाइक को छेड़छाड़ कर करे ये ठीक चल रहा है माशाअल्लाह।
الله
تشجع على المعاني، تشجع على التفسير بالقراءة إن شاء الله في المقامات. إن ربي لسميع بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والليل إذا سجى ايوه والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك
ذكرنا الشيخ عبد الباسط يا شيخ. الله لا يملك لأنفسنا ولا يملك هؤلاء المستمعون لأنفسهم ولقلوبهم. والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. ما شاء الله. تكبير يا شيخ ليس عندنا كلمات. الله أكبر. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله. الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. الله أكبر. ما شاء الله. اقرأ يا شيخ. اقرأ يا شيخ. الليل ليلك. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما صلى الله عليه وسلم. ووجدك ضالا فهدى. ما شاء الله. ووجدك عائلا فأغنى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. لا اله الا الله. ما شاء الله شيخ.
بعد صلاة الفجر إن شاء الله. بس اختياره. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك غذاء روحاني، رزق كريم، رزق فقري. ما شاء الله. لم تسمع الآن والله العظيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. حياك الله شيخ، حياك الله. أحسن هذه ربنا يبارك فيك، ربنا يحفظك. الله أكبر، ما شاء الله. الله أكبر، ممتاز. ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أربطت القلوب يا شيخ. والله أربطت القلوب. الله من الجنة ما شاء الله. ثم رددناه أسفل سافلين الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا أكبر.
أنتم في قلوبنا المستمعين. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم الرياض أن تنساها أبدا. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. سبحانك يا رب. الله خلق الإنسان من علق. اقرأ اللهم صل على نبينا محمد في الأولين والآخرين. آمين. صل عليه يا رب في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.